السلام عليكم. السلام عليكم. كيف حالك حمزة؟ الحمد لله. ماذا سنتعلم الآن؟ الألوان. الألوان. من أين تأتي الألوان؟ من أين؟ من الشمس. من الشمس، صحيح. ما هو اللون الذي يأتي من الشمس؟ اللون الأبيض. ممتاز. وماذا يحدث إذا دخل اللون الأبيض هكذا داخل هذا المنشور؟ ماذا يحدث؟ ستنكسر. سينكسر. سينكسر إلى كم لون؟ إلى كم العدد؟ اللون الأحمر. اللون البرتقالي. اللون الأصفر. اللون الأخضر. اللون الأزرق. اللون النيلي. والبنفسجي. 7 ألوان. 7 ألوان. هيا نكسر اللون الأبيض. لا. دعنا نكسر اللون الأبيض إلى 7 ألوان. هيا انظر. ما هذا؟ ألوان. هذه ألوان قوس قزح، صح؟ انظر، إنه يشبه أصابع. إنه مثل قوس قزح. هيا أرني ما هي الألوان من الأحمر إلى البنفسجي. أرني يلا. نيلي. بنفسجي الأول. بنفسجي. نيلي. أزرق. أخضر. وأيضا برتقالي. دعنا نرى، لماذا وضعت قدميك؟ أصفر وبرتقالي وأحمر. تريد أن تراها عند الباب كبيرة؟ نعم، باب. سأرسلها إلى الباب. انظر. سأرسلها هناك إلى الباب. إنه كبير. دعني أرسلها إلى الباب. هناك. دعني أرسلها هناك إلى الباب. إنها فوق. إنها فوق الباب. انظر، إنها كبيرة جدا. نعم. إنها كبيرة جدا. نعم. سأحاول أن أضعها. لا أستطيع. إنها ترقص الآن. قوس قزح. انظر إلى قوس قزح. هذا قوس قزح. إنه طويل. نعم. جيد بابا، جيد. أحسنت. الآن تعرف أين الألوان، صح؟ نعم. ممتاز، شاطر. السلام عليكم حمزة. عليكم. كيف حالك؟ الحمد لله. ماذا سنتعلم الآن؟ الألوان. من أين تأتي الألوان؟ إلى الشمس. من أو إلى؟ من الشمس، نعم. وماذا يأتي؟ أي اللون الذي يأتي من الشمس؟ الأبيض. نعم. الله. السلام عليكم. عليكم. باليمين. كيف حالك حمزة؟ الحمد لله. ما هي أخبارك؟ أنت بخير؟ نعم. جيد. هل نقرأ الألوان اليوم؟ نعم. أنت تحب الألوان؟ نعم. طيب، ستساعدني في وضع الألوان؟ نعم. أنا سأضع الألوان وأنت تضع الكلمات. هيا؟ حسنا. هيا سأضع الألوان. سأضع الألوان هنا هكذا. طيب. هيا حمزة، ضع الكلمات. يا حمزة. ضع الكلمات يا حمزة. هيا يا حمزة، نضع الكلمات يا حمزة. أعطني بعض. طب أعطيني بعض. أنت ضع بعضها وأنا أضع بعضها. هيا تعال. سأضع الألوان هكذا. ماذا أضع؟ ضع ما تريد. هيا حمزة. نعم، أستطيع. تستطيع حسنا. جيد. ضعها هنا. ماذا؟ ضعها هنا. هي. نعم. ممتاز. هيا بسرعة. تريد مساعدة؟ لا. حسنا. هيا تعال. بالعربي نبدأ باليمين. طيب؟ باليمين. نعم. هيا أبدأ بالكلمة يمين. نعم. برتقالي. برتقالي. هذه سهلة هذه.
هذه سهلة. هاي بنفسجي. بنفسجي. حسنا. رائع. أسود. أسود. أين الأسود؟ هذه أسود. جيد جيد جيد، أعطيني أسود. نحن كنا نبدأ من اليمين. هيا ابدأ. أحمر. أحمر، أعطيني أحمر. رائع، ممتاز. أخضر. أخضر. هذا أخضر داكن أم فاتح؟ داكن. داكن، أحسنت. ها؟ هيا. لا داكن. لؤلؤي. لؤلؤي، أين اللون اللؤلؤي؟ هيا لؤلؤي. ما الفرق بين اللؤلؤي والأبيض؟ البيض. هذا اللؤلؤي هذا ماذا يفعل اللؤلؤي؟ انظر انه يشع. شعر. نعم. نعم. مثل اللؤلؤ صح؟ نعم مثل اللؤلؤ. مثل اللؤلؤ. وردي. وردي. من تحب اللون الوردي؟ توت وردي. توت وردي؟ نعم. توت وردي هذا عند يا مكان. ألف ألف ألف. طيب. بني. بني مثل لون ماذا؟ مثل لون ماذا؟ مثل لون خشب. الخشب صح. ماذا يأكل بابا؟ ماذا يحب؟ الشوكولاتة. صحيح. شوكولاتة. نحاسي. نعم نحاسي. نعم. طيب نحاسي. بالسين نحاسي. بالسين مثل لون النحاس. الأدوات النحاسية. أكمل. أصفر. ماذا؟ أصفر. أصفر مثل لون ماذا؟ هيا الموز. والشمس أحسن. الشمس صفراء في الصباح. ذهبي مثل ماذا؟ مثل ماما. مثل الذهب ماما صح. نعم. مثل ستو. مثل عنده ستو عندها ذهب. وخالته عندها ذهب ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك. مثل خالته يعمل أنف. طيب فتحت. هيا. أبيض. مثل ماذا أبيض؟ مثل البيض. مثل البيض. وماذا أيضا؟ في السماء ماذا يوجد في السماء شيء لونه أبيض؟ السحاب أو الغيوم. أحسنت. أزرق. إني أزرق. أنت لا تضربني بالأزرق. هيا إذا ضربتني بالأزرق سأضربك بالكحلي. لا. هيا أكمل. كحلي. مثل ماذا كحلي؟ مثل ماذا؟ مثل لون ماذا كحلي؟ مثل كولا. الكولا كحلية؟ لا صح. الجيتوري صح. طيب ما أشطر. هيا أعطيني. فضي مثل ماذا؟ مثل الفضة. مثل الفضة صح. مثل سيارة عمو صح؟ فضية. نعم سيارة عمو شعيب صح؟ عمو شعيب. نعم. وهذه؟ رمادي. وهذا مثل ماذا لون رمادي؟ مثل الرمل. مثل رمل رمادي؟ نعم مثل الرمل. هذا اللي في عند الألعاب صح؟ نعم الألعاب. ولكن هذا رمادي مثل الرماد. الرمل صح. صحيح. أحسنت حمزة. أحسنت. كفك الأخرى.
كان الاثنين الآن هناكم كذا لحظة دقيقة. أحسنت. السلام عليكم. كيف حالك؟ لا تضربني، إذا تضربني أعضك.